سلام، مرحبا بكم في قناة دولي كيتشن. اليوم جينا نديرو لكم plat pasticcio بزاف بنين ايطالي متشخشخ بالفرماج، البنه تاعو تقطر، صيفي، تقدروا تاكلوه ب les sandwichs ولا ديروه في les plats هكذا مع salade ولا. روعه روعه روعه. اول حاجة نبداو بها نجيبو الدجاج تاعنا اللي كنا قطعناه بهذا الشكل هكذا طويل وشوية رقيق، صدر تاع الدجاج، ونبداو نتبلوه. نديروا له شوية زيت، نزيدو عليه فلفل اسود، توابل الدجاج، توم بودرة، بصل بودرة، الكركم، العكري، الملح، ديروا la moutarde، ديروا واش حبيتو. ميلونجيو كامل هذا وخليوه يطيب، غطيو عليه وخليوه حتى يطيب يطلق لنا شوية صوص شابه. نقطعوا البطاطا تاعنا كيما راح نقليوها عادي ونقليوها، ونروحو نوجدو la béchamel ديالنا. la béchamel معروفة mais معليش نعاودوها. عندنا نديرو morceau تاع زبدة ولا مارغرين، نزيدو عليه شوية زيت، انا نزيد عليه شوية زيت هكا باش ما يتحرقليش. نزيدو زوج ملاعق كبار تاع فرينه ونخليوهم يتقلاو يتقلاو bien في هذيك الزبدة اللي تكون دابت هكذا حتى وين يوليو هكذا محرحرين. زدت لهم شوية حليب، من بعد نزيدو الحليب على ضربه. دوكا زدت شوية هكذايا باش يزيدوا يتحرحر لنا شوية، باش ما يديرولناش هذوك الحبيبات هكذا، نضمن انه راح تنجح لي. دوكا نزيدو الحليب، ديروا الكمية اللي حبيتو. هنا دوكا la béchamel تاعنا ما تكونش ثقيلة بزاف، راح نخلوها ثقيلة شوية شوية خفيفة. درت الكمية، ديروا نص ريتلا ولا فلفل اسود، تحبوا جوز الطيب، شوية ملح، وقعدوا حركوا حركوا. كي تبدا تتقال لكم شوية زيدوا لها الجبن تاعكم، الجبن اللي يكون بنين. انا عندي هذاك الجبن تاع البيدون، تحبوا شيدار ترابيوه هكا باش يزيد تمدلكم شوية خيوط خيوط. كملت la béchamel تاعي وحكمت هذيك البطاطا ستفتها كامل في ال plat ديالي، وزدت لها هذاك الدجاج اللي طيبته، راني نستفها من الفوق هكذايا. ودوكا نروحو نفرغوا la béchamel هكذا غير بالعقل حتى نغطيو كامل ال plat ديالنا. شوفوا la béchamel ما راهيش ثقيلة بزاف وما هيش خفيفة، هكذا تكمل طيابها في ال four ديالي. ونزيدوا لها من الفوق fromage râpé وندخلوها تتحمر هكذايا. بعد ما طابت لي شوفوا كيفاش جات تشهي ما شاء الله. راح نقسم نوري لكم، نديروها في طبسي، تحبوا تاكلوها كيما غراتا وتزيدوا لها salade قدامها صيفية مشبعة، ولا تحبوا ديروها في les sandwichs. شوفوا دقت لكم روعه، جات متشخشخه مفرمجه، البنه تاعها لازم حتى ديروها باش لازم تنوضوا دوك تجربوها باش تستبنوا واش راني ندوق. انا شهيتكم في الجنة. كما قلت لكم تاني تقدروا ديروها ساندويشات هكذا، تكونوا رايحين للبحر ولا عندكم pique-nique ولا في الدار تاني مع كاس غازوز، الله الله تشبعكم وبزاف بنينه. شوفوا كما قلت لكم كمية كبيرة وكافيه ما شاء الله. كما العادة اذا عجبتكم قناتي ديروا لي j'aime، commentaire الشباب، دعموني هكذا باش تكبر لمتنا، وفعلوا الجرس للمزيد من الوصفات. نلتقي في وصفات جديدة إن شاء الله. سلام.